لا تفقد هاد أنا تستازين وانا غير أنا تترى صغير. ملي طاح الزلزال وحنا هنايا، ودابا راه كتشوفوا راه كاينه الشتا دابا، وكاين التكرفيس، وكاين في القيطان تا هما كندخلوا كنتكرفسوا. المهم شحال من حاجة ولا عندنا ما نعطيو، ولكن اجيو حتى نكونوا بعدا حنا الشعب اللي قادرين نعطيو. اجي حتى نكونوا حنا الشعب بعدا اللي واقفين على رجلينا باش نعاونوا الشعب. واش انت غتقول لي انا مهرس من رجلي ومهرس من يدي وما نقدرش نوض، واحد السيد تما طايح، انا غنمشي نعاون داك السيد ينوض؟ نوض انت بعدا حتى تنوض، حتى توقف على رجليك وعاد سير عاون داك السيد ينوض. شحال من حاجة. طلع الفيديو، راه غير قال الله قال الرسول، هذا فيديو ديال الدين وعلى خوتنا في الارض المباركة. اخي ايوب، السلام عليكم، واش الخوت بخير؟ راني لاباس عليكم، كلشي مزيان. المهم دابا طلع في انستغرام بان لي هاد الفيديو ديال هاد الدراري هادو، هاد اللحية. المهم هضر، ما تشوفوا الفيديو ونعاودو نكملو، ما نقول لكم انا والو. شنو نقول لك في هذا الامر هذا، في هذه الظاهرة هذه ديال الواحد كيطلع عليه فيديو ديال الحق، فيديو ديال الخير، فيديو كيتحدث على خوتنا كيدوزو دغيا وكيسكيبي سكيبي. كيفاش تبان لك هذا ال plan هذا؟ سكيبي عبد السميع. هي هذيك دابا اللي تندوي عليها. نقول لك انا الاشكال هذا كنت انا كنطيح فيه الصراحة، هو ماشي زعما انا كرها هذا المحتوى، ماشي حنا هاد الناس هادو حنا عارفين ان هاد الناس متضررين، وهاد الناس هادو عارفين هم ان عندهم الحرب ما يفوق هادي 3 سنين، يعني راه عندهم الحرب هادي 3 سنين ولا عامين، يعني عرفنا الجوع اللي كيدوزو منه. وباش انك تقول لي يطلع لي الفيديو، شنو ندير لي انا بالفيديو؟ راه like انا كنديرو، راه like انا كندير القلب الفيديو، اش غدير لك انستغرام كاع؟ واخا انستغرام اصلا ما فيهاش الخلاص، انستغرام ما كيخلصوش. دابا انت انا طالع عندي في انستغرام، انا غندير لك قلب، غندير لك مشاركة، غتطلع عندك كامل اليوم مشاهده، اش غتخلص؟ اش غتخلص لك انستغرام؟ المهم حنا بغينا نهضروا على هاد القضية هادي، ماشي انا ضد هاد الشخص هذا، ماشي انا ضد الاشخاص الاخرين اللي كيقولوا بحال هاد الهضرة هادي، ان راه فلسطين كلنا كنبغيوها وكلنا مغاربة، حنا راه عارفين دابا اللي ما كيعاونش بالقليل كيعاون بالكثير، واللي ما كيعاونش بالكثير كيعاون بالقليل. المهم دابا هادو الدراري هادو دابا اللي كيجبدوا فلسطين وكيجبدوا، ما عمرش واحد فيهم لاح شي فيديو ديال الحزن اللي الناس ساكنين غير في القناطر، ساكنين في القيطون والبرج كيتقطع وزادوا ليهم الخشيف. هادي حنا راه ما حنا ماشي مشكل، الناس ديال الحزن ماشي مشكل، ولكن الناس ديال فلسطين خصنا نهضروا على الناس ديال فلسطين. انا ماشي ضد فلسطين، انا فلسطيني حتى الموت، وهذوك الناس الله يفكهم، يفك داك الحرب بخير ولا خير، وانا ماشي ضد داكشي. انا واحد الصدقة، انا واحد سميتو كنسمعها قال لك الخير في المقربين، يعني الخير في المقرب، يعني راه قال لك الخير اكثر في المقربين. عوض انك تهضر على الناس ديال فلسطين، دير فيديو وهضر على الناس ديال الحزن. حنا فلسطينيين حنا عارفين ان كشعب ما عندنا ما نعطيو، الا بغاو الدول ينوضوا يديروا شي حل يفكوا هذوك الناس ويفكوا داك الحرب راه غيديروه، ولكن حنا كشعب راه ما عندنا ما نديرو. راه بحال واحد بنادم هاز الجنوي وكيوريها الناس وما يقدرش يضرب، بحال هكا، بحال هاد المثال هكا. ها انت كتوريهم انك فيك واحد الشيء ولكن ما تقدرش دير حتى حاجة، كتحاول انك غير تدافع على راسك بديك الجنويه، ما كتقدرش انك تضرب بها. هذا هو المثل ديال هذا. بزاف ديال الناس كينوضوا في انستغرام كيقول لك دير مشاهده، دير بارطاج، دير هادي، دير هادي. وكنشوف عندنا بزاف ديال هاد الحياة هذا اللي كيلوحوا لك يعني فيديو ديال فلسطين والناس ديال فلسطين كنشوفهم. يعني انا دابا كنطلع la chaîne ديالهم ما عمرهم هضروا على هاد القضية هادي ديال سميتو ديال الحزن، ما عمرهم هضروا عليها. هادشي اللي بغيت نعرف، واش هاد الناس هادو كيشوفوا البعد ما كيشوفوش القريب؟ هاد الناس هادو كيشوفوا دولة اخرى ما كيشوفوش دولتهم. انت واخا انت غتعاون دابا، انت غتعاون دابا، انت اللحية غنديرو معاك. انا ما كنهضرش، انا غنتعاون يعني لهاد الناس هادو اللي كيديروا هاد الفيديو هادو وكيبغيو يعطيو النصائح للناس. انا غنقول لك واحد الحاجه، باغي تعاون، اجي نتعاونوا انا وياك، نجمعوا داكشي اللي خدمنا، نمشيو لواحد العائلة الحوز، نعطيوهم يعني واحد القدر ديال المال يعاونوا بها. ولا انا جي غير انا وياك نمشيو غير نشوف هذوك الناس كيفاش عايشين. يلا تشوف لنا يعني بنادم. واخا حنا، شوف، حنا راه ما كنهضروش لان الجوع راه النص في المغرب دابا كيتجوع، النص في المغرب راه جيع. باش نقولها لكم، النص في المغرب والله الا كتلقاه كيجيب الغدا كيفكر العشاء كيفاش يجيب، النص ديال المغاربه. وحنا كنخليو المغاربة اللي هما يعني سميتو، كنقول لك اجي نعاونو فلسطين باش بال partage ومشاهدات. اش غتعاون ديك فلسطين؟ اش غتعاون؟ باش غتعاون؟ بالمشاهدات؟ دابا انستغرام ما كتخلص، هذا هو المشكل. وكان غير انستغرام بعدا بحال اليوتيوب بحال فيسبوك بعدا، راه انستغرام ما فيهاش الخلاص، راه ما فيهاش الخلاص. باش نقولها لكم، يعني راه بزاف ديال الناس راه مشاو غلطين في انستغرام، انستغرام ما كتخلص. يلا حنا دابا غنقولوا دابا لهاد الناس هادو اللي كيطلعوا: الا نتوما ما فيكمش، الا نتوما. ودابا نتوما اللي كتلوحوا هاد الفيديو ديال فلسطين، معاكم، انا معاكم. دوك الناس متضررين خصنا نعاونوهم، ولكن نعاونوهم ماديا. ماديا ما لقيتش باش نعاونوهم ماديا، ما نبقاش نلوح الفيديوهات ونبقى نقول للناس يعني راه انا يعني راه داير اللحية راه خصني نهضر. حنا عارفين دابا ان فلسطين يعني اكثرية ديال المغاربة كيهضروا على فلسطين، وهما كيقولوها بفمهم ان اكثر ديال التبرعات اللي كتمشي لغزة هي من المغرب، اكثرا هي من المغرب. حنا عارفين هادشي، ولكن اجي نشوفوا يعني واحد الحاجة اللي ما بغاش تفهم ليا. الحوز متضرر في الزنزانة ودوار، وهادي راه دولة، راه ما عندكم ما ديروا للدولة اللي فيها الحرب. هادي راه فيها الحرب، وهنا راه ما كانش لا الحرب لا والو، وراه عامين الشريف. واش عارف شنو هو عامين؟ واش عارف شنو هو عامين؟ ها عارف شنو هي عامين؟ انها ديك الناس يبقاو في واحد الكيطون. دابا شفنا غير يعني هاد الصيف اللي داز، يعني هاد الشهر 6 7 8. انت انا نقول لك، انا واحد غادي دابا الشهر 9، انا ندير معاك واحد، سير جيب واحد الميكا وفرشها في واحد الخلا وغطاها هذيك، ودير لها شي واحد الخشبات من الوسط، ودير لها هكا وقادها بحال الكيطو، وجلس فيها غير نهار، جلس فيها نهار، جلس فيها نهار. انا بغيتك تجلس فيها نهار، تعرف يعني حق داك الناس ديال الحوز، تعرف حقهم. باش انت ماشي انت كتجي كتهز ليا فيديو كتقول لي يلاه نعاونو فلسطين، ها الحوز غير قدامك. انت دابا عندك الفلوس، انت عندك الفلوس ياك، نقولوا حنا ما عندكش الفلوس، علاش ما تهزش واحد الفيديو تهضر على الحوز؟ علاش ما تهزش الكاميرا ديالك ولا التليفون ديالك وتمشي تصور دوك الناس وتحاول انك يعني تعاونهم ولا تدبر لهم التبرعات؟ انا ما كنهضرش على هاد الشخص هذا اللي دوزتو في الفيديو، انا كنهضر على الاشخاص كاملين اللي كيدوزو دوك الفيديو تيقول لك حنا هادي هادي هادي. انا راه ما كنلوم حتى واحد، انما انا مع الحق، ان هاد الناس هادو راه متضررين اكثر. المهم غير بغيت نقول لكم يعني واحد الهضرة هادي، ما عرفتش هاد الهضرة هادي يعني قالها لي واحد السيد، كون واحد النهار انا كنتناقش معاه وقلت له يعني بحال هكا ديال فلسطين وهادي، قال لي شوف انا نقول لك واحد الحاجة، دابا لنفترض دابا خوك هذا خوك. خو واحد من عائلتك، ما نقولوش ولد عمك، ولد خالتك، ولد، يعني قال لي واحد من عائلتك في نفس واحد الحاجه، يعني في نفس لهم الجوع وما عندهمش فين يسكنوا، انت عندك انك تعاون واحد، شكون غتعاون؟ كنت كنفكر واحد شويه، كنفكر. قال لي علاش كتفكر؟ قال لي واش زعما غتقول لي انا غنعاون داك السيد وغنخلي خويا؟ كنت كنشوف فيه، قلت اش باش غنجاوب هاد السيد هذا؟ انا باش غنجاوبو؟ انا باش قلت انا نعاون خويا احسن. قال لي وراه هاديك دابا طرات المغاربه، دابا المغاربه هما كيقولوا ان راه فلسطين تضرات، فيهم الجوع، فيهم هادي، وخلاو الناس ديال الحوز جالسين في القياطن. ما يعني بنادم اللي جالس في القيطون شنو غياكل في القيطون؟ شنو غيدير؟ وشنو فين غيحط البوطه؟ فين غيحط ما ياكل؟ راه بعدا هادوك الناس ديال فلسطين كاينين دول اخرين كيعاونوهم، واخا حنا يعني نص في المغرب غير يرجع غير لبلادو، يرجع لبلادو يعاون شي شويه. هادشي علاش انا بديت انا كنهضر، لانني عندي انا يعني عندي الغيرة على بلادي، على بلاد اخرى. فلسطين يعني احرار، نقول لكم يعني هذوك الشعب، الشعب احرار، شعب يستحق ان نعاونوه، شعب يستحق اننا نعطيوه الا عندنا ما نعطيوه. ولكن اجيو حتى نكونوا بعدا حنا الشعب اللي قادرين نعطيو، اجي حتى نكونوا حنا الشعب بعدا اللي واقفين على رجلينا باش نعاونوا الشعب. واش انت غتقول لي انا مهرس من رجلي ومهرس من يدي وما نقدرش نوض، واحد السيد تما طايح، انا غنمشي نعاون داك السيد ينوض؟ نوض انت بعدا حتى تنوض، حتى توقف على رجليك وعاد سير عاون داك السيد ينوض. حنا مخلين الحوز عندك.